أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وقلنا إن الآية تعرضت للون من الإنفاق يحبط الله الثواب عليه، وذلك أن ينفق المنفق ليقال أنفق، وفي ذلك يقول الحق فعلت ليقال وقد قيل. ولكن نفقة المرائي حين تتعدى إلى نفع الغير يكون الغير قد انتفع بها وصاحبها لم ينتفع بها، نقصت من ماله ولم تثمر عند ربه. الحق يلفتنا إلى أن ذلك كله راجع إلى معوقات الإيمان الذي يتطلب من الإنسان أن يكون في كل حركات حياته على منهج ربه. هذه المعوقات معوقة تظهر في النفس البشرية وفي شهواتها التي تزين الإقبال على المعصية للشهوة العاجلة، وتزين الراحة من الأوامر. والشيطان أيضا يتمثل في المعوقات، والشيطان كما نعلم اسم للعاصي من الجنس الثاني من المكلفين وهم الجن، يتمثل في إبليس وفي جنوده. وقلنا سابقا إنك حين تريد أن تعرف المعوق أهو من نفسك أم من الشيطان تنظر إلى نفسك حيال المعصية، أهي معصية تحتم نفسك أن تأتيها وحدها، أم معصية إن عز عليك أن تفعلها انتقلت إلى معصية سواها؟ يعني معصية ملازمة أم معصية تنتقل إلى معصية أخرى؟ فهب أن إنسانا معصية نفسه في أن يشتهي ما حرم عليه أو أن يسرق مال الغير، نقول له أوقفت في المعصية عند هذه بحيث لا تتعداها إلى غيرها؟ يقول نعم، بقية الأشياء لا ألتفت إليها، هذه فقط. نقول تلك شهوة نفس. فإن كانت المعصية حين تمتنع عليك في سرقة تلتفت إلى معصية أخرى يبقى ليس حظ النفس، وإنما هو حظ الشيطان منك، لأن الشيطان يريد العاصي عاصيا على أي لون من المعصية، فإن عز عليه أن يلوي زمامه إلى لون من المعصية انتقل به إلى معصية أخرى لعله يصادف ناحية الضعف فيه. أما النفس حين تشتهي فتشتهي شيئا بعينه، فأنت إذا تستطيع أن تعرف المعوق من قبل نفسك أم من قبل الشيطان. فإن وقفت عند معصية واحدة لا تتعداها لا بد من هذه، وكلما عز عليك باب من أبوابها تلج بابا آخر لتصل إليها، تلك شهوة نفسك. وإن كنت تنتقل إلى المعاصي، إن عزت عليك معصية تنتقل إلى معصية أخرى، تبقى بعمل الشيطان، لأن الشيطان لا يريدك عاصيا من لون واحد، وإنما يريدك عاصيا على إطلاقك. الشيطان كما نعلم عداوته مسبقة، لأنه امتنع عن السجود لآدم بحجة أنه خير من آدم،
وحذر الله آدم، ولا بد أن يكون آدم عليه السلام قد نقل هذا التحذير لذريته، وعلمهم أن الشيطان عدو، وأنه وقف له في كذا وكذا وكذا وكذا، ولكن الغفلة حين تسيطر على النفوس يستطيع أن ينفذ الشيطان إلى نفسه. والشيطان كما قلنا سابقا لا يأتي للعاصي الذي تهويه نفسه لأن نفسه قد كفت، ولكنه يأتي للطائع ليفسد عليه طاعته. ولذلك يقول حينما كما حكى الله عنه لأقعدن لهم صراطك المستقيم. إذا مقعد الشيطان من الإنسان أي شيء؟ ما قلنا زمان إن الشيطان ما بيقعدش في الخمارة، إنما يقعد على باب المسجد علشان كل واحد رايح لطاعة يفسد عليها الطاعة. أدي لأقعدن لهم صراطك الإيه؟ المستقيم. إذا فالعاصي بمعصية نفسه الشيطان مستغني عنه. ليه؟ لأنه ضمن أنه. ولذلك كانوا يقولون الطوائف الأقلية في أي بلد إسلامي لا تحدث بينهم الشحناء ولا البغضاء ولا حرق الزروع ولا سم المواشي ولا القتل، وتأتي دي في جمهرة المسلمين نراها كثيرا، ودول كان ما بنشوفش منهم حاجة أبدا. نقول له أيوه، لأن الشيطان ضمن أن هؤلاء وصلوا إلى قمة المعصية فابتعد عن إغوائهم. أما المسلمون فهم أهل الطريق المستقيم فعمل الشيطان معهم. يبقى إذا ما دام عمل الشيطان على الطريق المستقيم يقوم يجي لمين؟ لأصحاب منهج الهداية. أما الفاسق بطبيعته، أما الذي كفر كفر القمة فالشيطان ملوش وياه عمل، لأنه إيه؟ فعل أكثر مما يطلب الشيطان من النفس البشرية. نفس البشرية الشيطان عايزني أعصي ربي في منهج، لا ده دي بالمنهج كله بالعقيدة نفسها، يبقى انتهت المسألة. الحق سبحانه وتعالى يقول الذين ينفقون رئاء الناس. طب أنفقوا وأنقصوا مالهم يبقوا ليه المراءة؟ يقول لك ايه؟ ولأن الشيطان قرينهم. الشيطان قرينهم ولقاهم هينفقهم فهذا عمل طاعة. طب ولماذا يترك لهم هذا العمل ليسلم الثواب لهم؟ لا بد أن ايه؟ أن يفسد لهم هذا العمل الذي عملوه. ويقول لك من يكن الشيطان له قرينا فساء ايه؟ فساء قرين. الأصل في القرين هو المقارن الذي لا يفارق، أن يكون عونا لك في كل شيء، إنما ده عون عليك في كل شيء. حتى في الآخرة قلنا أنه يقف منك موقف الإيه؟ موقف العداء. قلنا إيه؟ نقول إيه؟ وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي. مثل هذا القرين أيمدح أم يذم؟ يذم. ولذلك قال الله ساء قرين، أي بئس ذلك القرين، القرين الذي يلفتك عن فعل الخير بعد أن أنقص مالك بالنفقة أفسد الثواب عليك بالإيه؟ بالرياء. يقول الحق سبحانه وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله. كلمة ماذا عليهم عادة تأتي للتوبيخ. ومعنى التوبيخ يعني ايه؟ بتوبخوا على ايه؟ بتوبخوا على تركه لفعل إن لم ينفعه فلم يضره. إن لم ينفعه فلم يضره. تيجي تقول للتلميذ اللي بيلعب وبعدين ايه يعني سقط، تقول له وماذا عليك لو انك ذاكرت؟ يعني اي ضرر عليك في هذا؟ يبقى اذا معنى ذلك انها لا تقال الا لانسان في قدرته ان يفعل الفعل. تقول له ماذا عليك لو ذاكرت، يبقى هو يقدر ايه؟ يذاكر. انما تاتي لانسان
فيه صفة لا دخل له فيها ثم تقول له ماذا عليك لو لم تكن طويلا، دي تنفع؟ دي ما تنفعش. يبقى ماذا عليك لا تقال إلا لمن في قدرته الاختيارية أن يكون كذلك. أما من لا يكون في قدرته أن لا يكون كذلك ما تقالش له. دي ليه بنقولها؟ لأن الجماعة الجبرية قالك ده اللي كفر ده ما يقدرش يؤمن، اللي كفر ما يقدرش، هو كده مكتوب كافر يعني يبقى كافر. الله، يبقى ربنا اللي بيقول وماذا عليهم لو أنهم آمنوا بالله وباليوم الآخر، يبقى معناها أن الباب مفتوح. وإلا لو كانوا ملزمين بالكفر ما كانش ربنا يقول وماذا وماذا. يبقى ده الآية دي وماذا عليهم ده رد على مذهب الجبرية كله، بيهدم مذهب الجبرية ان الانسان مجبر على فعله وخلاص وتنتهي وتنتهي المسألة. ويبقى يقول لك اهو كالريشة في مهب الريح القاه في اليم مكتوفا وقال له اياك ان تبتل بالماء. يقول له يا اخي انت نسبت لله نسبت لله والعياذ بالله الظلم. الله سبحانه وتعالى لم يطلب من الإنسان أن يؤمن به إلا وقد أودع فيه قوة اختيارية تختار بين البديلات، لكنهم لم يفطنوا إلى شيء، علموا أن كل شيء قد كتب أزلا، فخدم من أنه كتب أزلا يبقى لازم الناس تنفذه. لأن فرق أن يكون قد كتب ليلزم وأن يكون قد كتب لأنه علم. هو كتب ليه؟ لأنه علم أزلا أن عبده سيختار كذا ويختار كذا ويختار كذا ويختار كذا. يبقى الكتابة للإلزام ولا لسبق العلم؟ والعلم صفة انكشاف لا صفة تأثير، لأن الصفات نوعين، صفة تكشف الأشياء على ما هي عليه بصرف النظر تقهر او ما تقهرش. والقدرة صفة مش انكساف، ده صفة ابراز. واحنا ضربنا مثل زمان وقلنا ان يجي عميد الكلية يقول لي لاستاذ مادة من المواد انا جاءت لي مكافأة للطالب النابغ في مادة كذا، فاصنع اختبارا للطلاب حتى نعطي هذه الجائزة لمستحقها. فيقول أستاذ المادة لا ضرورة للامتحان لأنني أعلمهم وأعرف مواقعهم من الجد ومواقعهم من الاجتهاد ومواقعهم من فقه العلم. فلان اللي يطلع له اديله الجزء، فلا يقتنع عميد الكلية ويعمل يعمل هو اختبار، وما يجيبش الأستاذ يعمل الاختبار، يجيب ناس تانيين يعملوا الاختبار، وبعدين يطلع الولد هو مين؟ هو الأول. الله، أساعة أجاب الطالب عن الأسئلة التي وضعت له من غير أستاذه الذي حكم هذا الحكم، أكان معه ليرغمه على أن يكتب ما يعطيه الدرجة؟ لا. إنما هو قال له كده، قال لك ده دي لأنه عالم بما عنده من قدرة على العلم، يبقى حكم أولا لأنه يعلم. إنما هل كانت له قدرة ترغمه على أن يفعل ما يجعله أولا؟ مقعد واحد في ريحه عشان يقول لي اكتب كذا واكتب كذا؟ لا لا لا. كذلك الحق سبحانه وتعالى أعطى للناس الاختيار بين البديلات، لكنه قال أنا أقول لكم عبدي سيختار كذا وكذا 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 وكذا. تبقى دي سبق علم ولا لا؟ مش سبق علم، لا، مش سبق علم لا قهر قدرة. قدرة لها تأثير والعلم له والعلم له تأثير. قول الله هنا وماذا عليهم لو أنهم آمنوا بالله، ماذا عليهم يعني أي ضرر يلحقهم؟ الله، ماذا عليهم؟ كلمة عليهم دي دائما تفيد الغرور، تقول لي وعليك، فبيقول ما بيقولش لهم، لا بيقول طيب أي ضرر كان يلحقهم لو أنهم آمنوا بالله؟ أي ضرر كان يلحقهم لو أنهم آمنوا؟ يبقى إذن الذي، ولذلك الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم، مش الذين يتيقنون. ده مجرد الظن بلقاء الله جعلهم يعملوا
يعملوا الاعمال الصالحه. الله، يبقى اذا فما بالك ان كان متيقن؟ يبقى ما دام متيقن يعملها من باب اولى ولا لا؟ ولذلك هذه المساله اخرجت المعري عما اتهموه به من انه ينكر البعث. هو صحيح في اول حياته قال تحطمنا الايام حتى كاننا زجاج ولكن لا يعاد لنا سبك. كاننا زجاج ولكن لا يعاد لنا سبك. فقالوا الله ده لا يعاد لنا سبك دي معناها ان بينفي اننا من ايه؟ نبعث ثاني من خلق ثاني، مع ان من الممكن ان تتأول فيها، يعني لا يعاد لنا سبك في حياتنا هذه مثلا، ما بنشوفش اللي مات ليه يرجع ثاني مثلا. انما هم قالوا لا، انه طيب يا اخي خذ هذه قالها في اول حياته، ولكنه قال في اخر الامر زعم المنجم والطبيب كلاهما، يعني الاثنين لا تحشر الاجساد، قلت اليكما، يعني كف عن هذا. يبقى ايه؟ زعم المنجم والطبيب كلاهما، يعني الاثنين لا تحشر الاجساد، قلت اليكما على مهلكم، ان صح قولكما فلست بخاسر، او صح قولي فالخسار عليكما. هب انه اعتقد ان ما فيش بعث، وواحد تاني اعتقد ان فيه بعث، نقول له طيب اما ان يجيء بعث فيكذب من قال لا بعث، واما ان لا يجيء بعث. فاذا لم يجئ البعث ما الذي ضر من امن بالبعث؟ طب واذا جه البعث يبقى مين اللي خسر؟ اللي انكره. يبقى اذا الذي ينكر البعث ان يخسر ولا يكسب، لكن اللي قال فيه بعث يعمل ايه؟ ما يكسب ما يخسرش. هي وماذا عليهم؟ وماذا يعني اي ضرر كان يلحقهم لو انهم امنوا بالله. طيب امنوا بالله اي انه هو المعطي، واليوم الاخر انه سيثمر الصدقه ويوديه، فيبقى عمل الرياء عند مين؟ عند من لا يعطي زياده ولا يعطي. يبقى خسروا اموالهم وخسروا تثمير الاموال في يد الله بالثواب في الاخره. وماذا عليهم لو امنوا بالله واليوم الاخر وانفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. علم الله قلنا متغلغل ويعرف الخفاء له، يتفرع عن كون الله محيط بكل شيء علما انه لا يظلم مثقال ذره. لا يظلم مثقال ذره. ايه الظلم ده؟ الظلم الاصل فيه محبته الانتفاع بجهد الغير. تظلم واحد يعني تاخد ايه؟ تاخد حقه اللي هو جابه بجهده وعرقه، وانت عايز تاخده من غير جهد ومن غير عرق. هذا يتبعه ان يكون الظالم قويا، يتبعه ان يكون الظالم قويا. نقول له نعم. طيب لما يجي واحد يظلم واحد لواحد، طب انت بتظلم واحد ليه؟ صحيح انتفعت انت بخيره وخدته من غير كد منك ولا تعب، لكن افرض انك انت ظلمت واحد ولواحد تاني، يبقى انت ايه؟ ما انتفعتش، انما غيرك اللي ايه؟ الموضوع ده شر من الاول، لان شركم من باع ايه؟ دينه بدنياه، مش كده؟ وشر منه من باع دينه بدنيا غيره، لانه ظلم هذا لهذا، يبقى ولا خدش حاجه. يبقى اذا الظلم اما ان يكون الانتفاع بثمره جهد غير من غير كد، واما ان تنفع الغير بجهد الغير. الله سبحانه وتعالى اذا نظرنا اليه وهو قوه القوى، اذا احب انه يظلم، الظلم بتاعه يبقى شكله ايه؟ ما دام الظلم هيخضع لقوه الظالم على المظلوم، يبقى الظلم بتاعه شكله ايه؟
ده ظلم جامد قوي، لان الظلم هيتناسب مع قوه الظالم. يبقى قوه القوه لما تظلم يبقى ظلمها يطاق، يبقى ما يطاقش. ثم هيظلم ليه؟ عايز ياخد ايه؟ ده هو اللي واهب، هو اللي ايه؟ اللي واهب. يبقى اذا مستغني. طيب ياخد من الثاني يدي للثاني، يقول له ده كلهم بالنسبه اليه سواء لانه لم يتخذ صاحبه ولا ولدا، كلهم قد بعضهم. يبقى هيظلم ليه؟ يبقى اذا الظلم بالنسبه لله محال عقليا ومحال منطقيا، يبقى ما يمكنش. طيب ظلم الله بان واحد عمل حسنه يضيعها عليه، واحد عمل سيئه يضعفها له، يقول له لا دي تيجي ولا دي ايه ولا دي تيجي. ليه؟ لان المنطق والعقل ان الظالم يريد ان ينتفع بمجهود غيره، والله واهب كل النعم للناس جميعا، وما دام هو اللي واهب كل النعم والله غير منتفع باثاره في خلقه، والله الناس بالنسبه اليه جميعا ايه؟ سواء، لانه لم يتخذ صاحبه ولا ايه ولا ولد. حين ينفي الحق سبحانه وتعالى عن نفسه الظلم في آية يقول لك ايه؟ وما ربك بظلام للعبيد. كلمة ظلام دي زي فلان ايه؟ أكال، فلان نوام. لما تقول فلان نائم يبقى نام مرة، ولكن نوام يعني ايه؟ يعني بيداوم في النوم كتير، نومه كتير. طب نومه كتير يعني بينام ساعات كتيرة، ولا لما بينام بيروح في دوامة النوم؟ إما أن يكون مبالغا في الحدث أو مكررا للحدث. تقول فلان أكول، فلان أكال، فلان أكول يعني بياكل برضه 3 وجبات زي الناس، بس كل وجبة بيعمل فيها إيه؟ بياكل كتير. يبقى ده مبالغة في الإيه؟ في الحدث ذاته. طيب بياكل هي الطاقة عادية، بس بدل ما بياكل 3 مرات بياكل 6، كل شوية ياكل. يبقى ده اسمه مبالغة في إيه؟ في تكرير الحدث. يبقى إذا المبالغة تأتي مرة لأن الحدث واحد بس قول، ومرة الحدث عادي بس مكرر، يبقى هذه المبالغة. فقول الحق سبحانه وتعالى وما ربك بظلام، هذا نفي ولا إثبات؟ هذا نفي، ينفي أن يكون الله ظلاما. طيب نفي المبالغة يقتضي نفي غير المبالغة. لما تقول فلان ليس علامة، ما يمكن عالم بقى، ينفع ولا لا؟ إذا لما تنفي المبالغة ما تنفيش أصل الحدث، مش كده ولا لا؟ طب بقول ربنا ليس بظلام، يعني إيه؟ هو مش ظلام بس ظالم؟ ما هي دي النكتة بقى اهي، ربنا ما هو الظلام. إذا نفيت المبالغة أثبتت الإيه؟ يبقى الحدث في أصله، بس يبقى ربنا مش ظلام، يعني مش مبالغ في الظلم، بس إيه؟ بيظلم شوية والعياذ بالله. طيب نقول له لا، ليه؟ لأن ما دام امتنعت منطقيا وعقليا أن يكون ظالم، إلا أننا إذا نظرنا إلى أن الظلم خاضع لمرتبة قوة الظالم، فإذا أجاز الله لنفسه أن يظلم يبقى الظلم بتاعه شكله إيه بقى؟ ده يبقى ظلم جامد قوي. ما يبقى الظالم يبقى إيه؟ ده يبقى ظالم لأن الحدث هيبقى جامد منه قوي. طيب على الأول، هو قال ظلام للعبد ولا ظلام للعبيد؟ للعبيد كتير، يبقى يظلم ده ويظلم ده ويظلم ده. الله، اللي هيقعد يظلم اهو ده زي اللي كان 20 طاقه، يظلم ده ويظلم ده ويظلم ده. اذا المبالغه هنا اما لان الظلم للعبيد، ويبقى كل عبد عايز ايه؟ ظلم، يبقى ظالم لهذا وظالم لهذا وظالم لهذا، يبقى الحدث تكرر ولا لا؟ يبقى المبالغه جايه من تكرر الحدث، لان الظلم لا لعبد واحد ولكن لمين؟ للعبيد. او لان الظلم انما يتناسب قوة وضعفا تبع قوة مين؟ الظالم. وقوة الله قوة القوة، يبقى لو حب يظلم يبقى ظلمه ايه شكله؟ يبقى ان الله لا يظلم مثقال ذرة، ولكن الامر بالعكس.
السيئة سيئة واحدة والحسنة بيضاعفها. السيئة سيئة ايه والحسنة يعمل فيها ايه يضاعفها. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. مثقال يعني ثقل، يعني وزن. أن احنا نعرف ان الثقل هو ايه؟ الثقل هو كما عرفناه مقدار جاذبية الأرض للشيء. لما تجيب حاجة وزنها قليل وتعملها كده تقوم تنزل ببطء. حاجة تقيلة تنزل بإيه؟ لأن إيه؟ قوة الجاذبية فيها يعني على طول. وإحنا طبعا عارفين الجاذبية والعملية دي. الإنسان منا حين ينظر إلى كلمة مثقال ويعبر عنها بأنها وزن، يقوم يجي الموزون يبقى موزون على إيه؟ طب مثقال ثقل ووزن، قال لك مثقال ذرة، يبقى معيار الميزان هنا ايه؟ الذرة. الذرة اللي هي ايه؟ شوف بقى لما قاعد يقولوا فيها ايه؟ الذرة يقول لك ايه؟ النملة الصغيرة التي لا تكاد ترى بالعين المجردة، او رأسها بس. شوف بقى نملة صغننة قوي وبعدين ايه؟ شوف رأسها بالنسبة له كويس كده. ادي حاجة. او الذرة كما قال ابن عباس حين سئل عنها، اخذ شيئا من تراب الارض ثم نفخه، فلما نفخ تطاير التراب. قال لهم كل واحدة من هذه اسمها ايه؟ ذرة. اللي احنا نسميه بقى الهباء. طب احنا دلوقتي موجودين اهو، ما احنا شايفين حاجة في الجو. شايف انت حاجة في الجو؟ طيب هات حزمة ضوئية، يعني خرق يدخل أشعة الشمس. ساعة ما تشوف خرق كده مدخل أشعة نافذة صغيرة كده ولا حاجة مدخلة أشعة الشمس، ماذا ترى؟ ترى كتير غبار كتير عمال يجري، والمهم أنك لا تراه جاريا إلا في مين؟ شعاع الشمس بس. الله، طب هو جاي ويا شعاع الشمس ولا هو كان موجود؟ اذا هو موجود وبنستنشقه وكل حاجه. امال ايه اللي ما خلانيش اشوفه؟ قال لك بلغ من الصغر واللطف مبلغا فوق طوق العين ان تراه. هو موجود. هو ايه؟ موجود، بدليل انك انت لا خلي قاعدين في الاوضه كده وبعدين افتح القوه كده وخلي الشمس تدخل على طول، تقوم تلتفت تلاقي ايه؟ الدوامه بتاعت الذره. اهي الذره دي واحده من دول، اسمه الايه؟ الهباء. واحده الهباء هي الايه؟ هي الذره. دي مبالغه يريد الحق سبحانه وتعالى ان يقول لنا ان كل شيء موزون الى اقل درجات الايه؟ الوزن، وهو الايه؟ وهو الذره. ده كلام على الاول. طيب ما دامت الذره اللي هي الهباء ده احنا ما بنشوفوش الا في نور، ونور ايه؟ محجوز. ما هو هنا نور كتير اهو دلوقتي، انما انت شايف حاجه؟ لا، نور له مصدر واحد كده ونافذ كده، تقوم تجيب ايه؟ نقوم تقول تعالى بقى. يبقى ما دام الحق سبحانه وتعالى ما يظلمش مثقال ذره، ده تمثيل فقط، والا فالذره ما دامت ممكن تكبر يبقى اللي ممكن يكبر ممكن ايه؟ يصغر. بس انا ما عنديش المقياس اللي اعمل به ايه؟ اللي اعمل به تفتيت ذره. ولذلك لما جم بعد الحرب العالميه الاولى والمانيا عملت اسطوانات تحطيم الجوهر الفرد او الجزء الذي لا يتجزأ. ما هو زمان كانوا الفلاسفه يقولوا جوهر فرد وجزء لا ايه؟ معنى جزء لا يتجزأ يعني ما يمكنش يجي اقل ايه؟ اقل من. يقول له لا، ما دام له ماده كده اللي يقبل الكبر يقبل الصغر.
بس المهم ان توجد عند الآلة اللي تدرك ايه؟ الصغر. لما خدوا من الجو صورة لمدينة نيويورك، خدوا من الجو صورة كده وبعدين الصورة طلعت قد كده لمدينة نيويورك، وبعدين كبروا الصورة فطلعوا نمر السيارات اللي ماشية. الله، ايه الحكاية صغرت؟ لا ايه ازاي دي؟ قام قال لك هي تتصغر بس انت عينك المجردة ما انت شايف، لما تكبرها كل حاجة تطلع نمر السيارات بانت. الله، اذا هي موجودة ولا لا؟ طب لو صورت من اعلى من المكان اللي صوروا منه تطلع المدينة كلها ايه؟ زي نقطة، تقعد تكبر فيها تكبر فيها تطلع. اذا انت لما تكون كنت موجود مثلا في نيويورك كنت تبان في الحكاية دي؟ ما تبقى، مش ممكن تبان. ليه؟ لان صورتك غير موجودة، ولا لانها صغرت الى منطقة انك لا تراه. فاذا انت عملتها، فاذا كان النور المحزوم الحزمة الضوئية التي دخلت من القوة اظهرت لك الذر الذي لم يكن موجود. الله، يبقى نور من الله مخلوق بنت فيه الذرة، يبقى نور الخالق يختفي عليه ذرة؟ ما تختفيش عليه. ده النور اللي هو خلقته عمل بين الذرة، بين الهباء اللي كانت موجودة ولا نراها. فإذا كان النور الذي خلقه الله بين لنا فهل يخفى على نور النور ذرة في الأرض؟ مش ممكن أبدا. يبقى إذا المسألة بالنسبة لله عملية طبيعية. فلما جم اخترعوا اسطوانة تحطيم الجوهر الفردي. اسطوانة يعني انتوا عارفين الاسطوانة؟ حاجة مدورة. انتوا عارفين عصارة القصب؟ بيجي العود القصب بين عمودين حديد، او العمود الواحد ده اسمه اسطوانة، وبعدين يضيقوا الاسطوانتين وينفذوا مين؟ عود القصب. مش كده؟ لازم تبقى ضيقة قوي علشان لما ينفذ عود القصب ينعصر. الله، اذا كل ما تضيق بين الاسطوانتين يزداد العصير. كل ما تضيق بين، وما دام الاسطوانتين بيجروا على بعض يبقى فيه فراغ، يبقى فيه فراغ. مهما كان هذا الفراغ، ان شاء الله يكون واحد على مليون من الملي، ما دام بيدورهم يبقى فيه فهو قال لك احنا نقعد نضيق بين الاسطوانتين تضييقا علشان يفتت لنا الذره دي. فلما قعدوا يضيقوا فيها قاموا فتتوا الذره. لما فتتوا الذره بقى في حاجه ثانيه اقل من الذره. ظنوا السطحيون الذين يتربصون بالاسلام الدوائر وبكتاب الله الدوائر وعايزين يقولوا اي كلام، يقول لك ربنا قعد يقول لنا مثقال ذره، فمن يعمل مثقال ذره خيرا يرى انها اقل شيء، وطلع ان فيها اقل من مين؟ لانها اتحطمت. نقول له انت خدت ايه ونسيت ايات. خدت ايه ونسيت احنا قلنا ان القرآن جاء معجزة ليواجه مجتمعات شتى من لدن رسول الله الى ان تقوم الساعة. يبقى لازم يبقى فيه ما يشبع العقول من لدن رسول الله الى ان تقوم الساعة. لو ان عطاء القرآن صب مرة واحدة في عصر الرسالة لجاءت القرون الثانية وليس للقرآن عطاء. يقول ربنا بيقول القرآن قايل لك هو معجزة ومنهج أحكام للكليات. الأحكام والكليات دي أمور مفهومة كلها بالنسبة لعهد رسول الله وبالنسبة إلى أن تقوم واحد. لكن كونيات الحق ونواميس الحق في الوجود أمور يعطي الله كل عصر على قدر اتساع فهمه. ولما نعرف قضية ما يزيدش علينا حكم. لما نعرف قضية الآن في القرآن زاد علينا حكم ولا الأحكام هي؟ إذا فالأحكام واضحة كل الوضوح. ليه؟
لانها من يفعلها يثاب ومن لا يفعلها يعاقب. والناس اللي هتقوم عليهم الساعه زي الناس اللي عاصروا حضره النبي عليه الصلاه والسلام، هي لازم تكون الاحكام ايه؟ اذا من ناحيه انه كتاب احكام فهو واضح وضوحا لا زياده فيه، فلم يفهم المعاصر لرسول الله حكما ويجي الثاني يفهم حكم اخر، بل كلها سواء. طيب امال كمعجزه بقى؟ قال لك ده معجزه للجميع، ولازم تنتسب المعجزه لكل جيل ولكل ايه؟ يوم يجي في ايه؟ في الاحكام ولا في الايات الكونيه بقى؟ يوم يجي في الايات الكونيه ايه؟ اللي لو ما عرفناهاش ما يجراش حاجه. بالله لو لم نعرف ان الارض تدور ما ننتفعش احنا؟ منتفعين سواء علمنا او لم نعلم. لكن الحق سبحانه وتعالى يواجه العقول بما يمكن ان تطيقه العقول، فاذا ما ارتقت العقول وتنورت واستنارت بمقتضى طموحاتها العلميه في الكون، يوم القران يجي يعمل ايه؟ ان لم يؤيدها فلا يعارضها، ان لم يؤيدها فلا يعارض. فلما قامت الهلوله وقالوا يا ربنا بيضرب يقول الذره والذره من يعمل مثقال ذره خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذره شرا يرى، او طلع حاجه اقل من الايه؟ من الذره. نقول له طيب عال قوي، انت نظرت الى ايه او اتنين ونسيت ايه او اتنين، ازاي بقى؟ نقول له تنبه الى ان اللي فتته الذره الى ايه؟ الكترونات وايه؟ وإيونات مش عارف موجب وسالب ومش عارف ايه. قال لك ده انا هفتت المفتت برضه. في بحث تاني انهم يعملوا ايه؟ يفتت اللي اتفتت. نقول له شوف بقى يا سيدي الآية اللي احنا بصددها الآن إن الله لا يظلم مثقال ذرة بس، فأرضت العقول التي تعرف الايه؟ الذرة الأصلية دي. خلاص كده. وبعدين اسمع بقى، وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك ما يغيب من مثقال ذرة في الأرض، أهي الذرة بتاعتنا برضه، ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ولا أصغر من ذلك، يبقى فيه ذرة وفيه ايه؟ اصغر برضه ما خدتوش بالكم قوي. طب ده اصغر دي افعل تفضيل، ولا يوجد اصغر الا ان وجد صغير، يبقى فيه ذره لا وفيه صغير عن الذره وفيه اصغر من الصغير، يبقى كم مرحله؟ يبقى ان فتتوه فلنا رصيد في القران يقول بالصغر، وان فتتم المفتت فلنا رصيد في القرآن بأصغر، لأن كل أصغر لا بد أن يسبقه إيه؟ صغير. ويبقى ما دام قال أصغر يبقى رتبها بقى، قال في آية ذرة وما قالش في آية صغير، ده قال أصغر، يبقى عرفنا إن فيه إيه؟ يبقى فيه صغير، يبقى كم حاجة؟ ذرة وصغير اللي هو تفتيتها الأول اللي احنا فتتناه دلوقتي، وإن كنت هتفتت المفتت يبقى عندنا لسه رصيد يسبق القرآن عقولكم فيه الابتكار. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. يبقى إن قلت تفتيت جايز، إن قلت تجميع جايز. مفهوم؟ ما هي أصغر وأكبر، تفتيت ولا تجميع. طب المعقول انك تقول ما يغيبش الاصغر والصغير والذره ما تغيبش، انما الاكبر، طب ما هو الاكبر واضح. قال لك لا انت مش واخد بالك، ده اللي بيتكلم ربنا، اللي بيتكلم الله.
الشيء لا يدرك إما لأنه لطيف في غاية الدقة بحيث لا تتعلق به الباصرة فلا يرى، وبرضه لا يدرك لأنه كبير أكبر من أن تحيط به الباصرة. لما يجي جبل كبير قدامك 2 كيلو 3 كيلو ما تدركوش. ليه؟ لأنه أكبر من أن يحيط به إشعاع بصرك. لكن الحق سبحانه وتعالى ما فيش صغير يدق عشان يراه، ولا فيش كبير يكبر عشان يراه. يبقى لا أصغر ولا أكبر، لازم تيجي ولا لا؟ أدي آية. يجي تانية يقول إيه؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. طب الإنكار للساعة، إنما شوف كيف يدخل الحق سبحانه وتعالى في الرد على إنكار المنكرين قضية كونية، قضية كونية تنسحب على العصور كلها. فيقول إيه؟ وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم. طب كان يكفي نقول لا ده الساعة جاية. قال لهم واعرفوا بقى انتوا بتقولوا الساعة مش جاية، لا هي جاية، واللي عملتوه كله معروف. شوف التخفيف جاي منين بقى. مش هم بيقولوا لا تأتينا الساعة، أما كان يكفي في الجواب أن نقول إيه؟ أن يقول إيه؟ بلى وربي هتيجي الساعة. إنما هم بيقولوا ليه ما تجيش الساعة؟ لون من إكذاب النفس، لأنهم ما عملوش على مقتضى ما يتطلبه قيام الساعة. فيبقى اللي ما عملش دي من مصلحته إيه؟ إن مسألة الساعة دي تبقى كده. وليه مسألة الساعة تبقى كده؟ لأنه عمل أشياء هو خايف إيه؟ يبقى جاب الآية عشان ترد على الإيه؟ على المقولة وعلى الدافع للمقولة. الدافع للمقولة إيه؟ إن ما تأتيناش الساعة، أنهم خائفون. وليه خايفين؟ لأنهم أسرفوا على أنفسهم ولم يقدموا عملا صالحا، فمن مصلحتهم الآملية إنه ما تجيش الساعة دي علشان ما يعاقبوش على إيه؟ على ذنوب. قال لا ده هتيجي وأنا أعلم جيدا ما فعلتم. يبقى رد على إيه؟ رد على المقولة. كل مقولة من المقولات لها دافع. إن قالت ليه؟ ان احنا قلنا الكلام النسبة الكلامية نشأت بعد نسبة ذهنية. يعني انت ما اتكلمتش كده الا لما توجد ايه؟ يبقى فيه دافع انك انت اتكلمت. يبقى هم قال لا تأتينا الساعة. طب يا سيدي بيقول الكلمة دي ليه؟ قال لك لأن من مصلحته ألا تكون. ليه من مصلحته ألا تكون؟ لأنه أسرف على نفسه، وما دام اسرف على نفسه خايف لا الساعه دي تكون حق وبعد ذلك يعاقب على ما فعل. فمن مصلحته انه يقول ايه؟ ان ما فيش الساعه. فربنا رد على المقوله وبعد ذلك رد على الدافع الذهني للايه؟ للمقوله. الدافع الذهني قال انا عالم وعارف حاجه ومش هيغيب عني عمل من اعمالكم. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم. هذا رد على المقولة. عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وإلى لقاء آخر.